افضل سكوترات في السوق المصري من اول 60,000 جنيه لغايه 130,000 جنيه. دي كده فئه السكوترات الاقتصاديه في مصر، وزي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات ان السكوترات دي علشان اقدر ارشحها لك لازم يتوفر فيها الشروط اللي هقول لك عليها دلوقتي. اول حاجه وهي الاعتماديه، السكوتر اللي هشتريه النهارده يعيش معايا عمر قد ايه، وايه الخامات بتاعته كويسه ولا لا، وحتى لو اهملت فيه شويه هيعيش معايا ولا لا. تاني حاجه والمكمله لمصطلح الاعتماديه وهي توفر قطع الغيار اللي من غيرها فحرفيا السكوتر اللي انت اشتريته ملوش اي لازمه. ثالث حاجه ومش كل التوكيلات بتقدمها وهي فكره الضمان. في شركات بتقدم ضمان 6000 كيلومتر، في شركات ثانيه بتقدم 10000 كيلومتر، وفي شركات ما بتقدمش ضمان اصلا، ولكن ممكن ارشحها لمجرد بس انتشارها في السوق وان هي بنت لنفسها سمعه كويسه لوحدها. رابع حاجه وهي اسم البراند. ما يجيش اي شركه نازله السوق من يومين تقول احنا عملنا سكوتر الفلاني فانا بالتالي اعتمد واقول السكوتر ده كويس واقدر ارشحه للناس. البراند ده لازم يكون قوي محليا وعالميا وليه مرجع اساسي تقدر تشوفه وتشوف الموديلات دي اصلا حقيقيه ولا لا. خامسا واخيرا وهي اعاده البيع. السكوتر ده انا اشتريته النهارده لما اجي ابيعه تاني هخسر فيه جامد ولا لا. ومن غير كلام كتير انا معاذ سعد، دي قناه موتور، اللايك بتاعك يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السوق المصري بقى فيه تنوع كبير جدا من السكوترات، والفتره الجايه هيبقى فيه تنوع اكتر، وعلشان كده عملت السلسله دي من الترشيحات ان انا احاول اساعد الناس ان هم يختاروا المنتج المضمون اللي يروح يشتريه وهو مش شايل هم اي مخاطر ممكن ان هي تواجهه. وعلشان كده الفيديو هيتقسم لفئات سعريه من اول 60,000 جنيه لغايه 80,000 جنيه، ومن 80,000 لغايه 100,000 جنيه، ومن 100,000 لغايه 130,000 جنيه. ولكن قبل الفئات دي كلها في سكوتر هتكلم عليه بعينه وهو تحت 60,000 جنيه، الوحيد اللي تحت الفئه دي وهو سكوتر كي واي كيت 150 سي سي. السكوتر ده بينزل منه 150 و200 و200 انجكشن، وبينزل باسم دايون، وبينزل منه برده كي واي اكس رود يعتبر بنفس المواصفات بتاعته. السكوتر ده مش اكتر حاجه انا برشحها للناس، ولكن هو في الاخر تحت ال 50,000 جنيه، فكقيمه مقابل سعر انا مش هقول ان هو وحش، ولكن دايما بقول لو انت تقدر تزود فلوس تشتري حاجه من براند قوي فطبعا هيكون افضل بكتير. ومن هنا خلينا نتكلم عن اول سكوتر من فئه 60,000 جنيه وهو من براند جديد كليا في السوق المصري. بقى البراند ده بقاله في السوق حوالي 6 شهور، وهو كيو جي. شركه كيو جي شركه قويه عالميا وداخله شراكات مع شركات تقيله جدا، فبدات تنزل الموديلات بتاعتها في السوق المصري، وهو سكوتر ار كي او 150 سي سي. السكوتر ده نازل بمواصفات قويه جدا لاول مره تنزل في الفئه السعريه دي، ان هو موتور هايبرد سايلنت ستارت يعني ما فيهوش مارش، وكمان الموتور ده 4 صباب يعني بيدي استجابه للسرعه قويه جدا، وبيدي سرعه عاليه برده كتوب سبيد. يعني السكوتر ده بيوصل لسرعه 110 او 115 كم في الساعه، وهو في الاخر سكوتر 150 سي سي. السكوتر بينزل باضاءات ليد وشكل يعتبر رياضي او عصري، وكمان الفرامل بتاعته سي بي اس. حرفيا سكوتر شبه متكامل من المواصفات الاقتصاديه او البسيطه اللي ممكن اي حد يحتاجها في سكوتر في رينج السعر اللي هو تحت ال 70,000 جنيه. حته الاداء او السرعه بتاعت السكوتر دي انا جربتها بنفسي، وعشان كده انا بتكلم فيه بقلب شويه. هو فعلا سكوتر اداؤه حامي على الطريق. طبعا في تخوف من فكره توفر قطع الغيار مع السكوتر ده، ولكن شركه كيو جي من اول يوم نزلت فيه السوق وهي بتقول ان قطع الغيار متوفره. واحنا هنا في موتور جراج في مراكز الصيانه ساعات بيجي لنا حوادث او بيجي لنا اي ظرف من السكوترات دي، بنطلب الفبر من الشركه بيجي لنا، فدي تعتبر حاجه كويسه. طبعا السكوتر عليه ضمان لمسافه 10,000 كيلو او لمده سنه. واخر نقطه هتكلم عليها وهي فكره اعاده البيع. طبعا اعاده البيع في السكوتر هنا هتكون ضعيفه لان هو لسه جديد في السوق. مين ممكن يشتري السكوتر ده؟ اي حد تحركاته داخليه اكتر، مش شرط تكون بتطلع على طرق مفتوحه قوي، يعني لو طرق مفتوحه تحتاج سكوتر اقوى من كده، ولكن لو انت محكوم في الفلوس فبرضه السكوتر ده هيكون كويس معاك، هيمشي معاك سرعه كويسه 90 100. وكمان السكوتر ده انجكشن، انا نسيت اتكلم عن النقطه دي مش عارف ازاي نسيتها، فهيكون موفر معاك جدا في استهلاك البنزين. استهلاك البنزين فيه فوق ال 35 كيلو لكل لتر. فبشكل عام اي حد بيدور على سكوتر شكله شيك وامكانياته كويسه جدا تحت ال 70,000 جنيه فسكوتر كيو جي ار كي او من السكوترات اللي بنصح بيها بشده. طبعا نزل السوق الفتره الاخيره اللي هو السكوتر الان تورك من شركه تي في اس. السكوتر ده جربناه تجربه خفيفه قوي، لسه هنجربه اكتر الفتره اللي جايه، فمش هقدر اتكلم عليه بشكل كامل لان هو لسه تحت التجربه، ولكن قلت اذكره لان شركه تي في اس برضه براند قوي جدا بيقدم كواليتي محترمه، والسكوتر مواصفاته عالميا او في الهند يعني بمعنى صح منتشر قوي ومواصفاته قويه، فممكن برضو تبقى تبص عليه بصه لو انت بتفكر في نفس الفئه السعريه دي. بعد كده نطلع على سكوتر هو حرفيا عمل طفره في السوق المصري من اول ما نزل، وكان بالنسبه لنا حاجه جديده قوي، وهو سكوتر كي واي فيستا 200 سي سي. السكوتر ده بينزل بموتور 200 سي سي، 2 صباب، كربراتير، اضاءات ليد، مواصفاته يعتبر عاديه، ولكن اول ما نزل كان ثوري جدا لان هو نزل تقريبا في 2021 ما كانش فيه نفس الفئه دي من السكوترات.
السكوتر ده انا برشحه بقوه دلوقتي، رغم ان امكانياته هي دلوقتي مش اقوى حاجه، ولكن هو اعتمادي، الموتور بتاعه كويس جدا، الناس عايشه بيه دلوقتي وبتتعامل بيه وتروح وبتيجي بيه، وهو انتشر بشكل كبير، فده خلى ان قطع غياره بقت منتشره برده بشكل كبير. وفي نفس الوقت الاضاءه بتاعته ليد والشكل بتاعه رياضي، يعني مش شكله قديم. وكمان السكوتر بينزل ببصمه. السكوتر ده بالتحديد قعدته كويسه، هي مش اريح قعده، ولكن في الفئه السعريه دي من السكوترات قعدته كويسه، وهينفع برده معاك في المشاوير الداخليه. طبعا الفئه دي من السكوترات اللي هي لغايه مثلا 100000 جنيه مفيش حاجه منها تعتبر احسن حاجه في السفر او حتى السفرات المتوسطه، مش اريح حاجه ومش اقوى حاجه على الطريق. من فوق ال 100000 جنيه ممكن نبدا بقى نتكلم عن السكوترات اللي تناسبك في السفر. اما بالنسبه لاعاده البيع في الكيوي فيستا، فهي طبعا دلوقتي هتلاقيها ممتازه، لان هو بقى له فتره زي ما اتفقنا في السوق، ولما تيجي تبيعه مره ثانيه هتلاقي فيه اقبال عليه لما تعرضه على اي منصه. ملخصا السكوتر ده بالنسبه لك هيكون المكان الامن اللي ممكن تروح له كسكوتر اعتمادي، وفي نفس الوقت قطع غيره موجوده واعاده البيع بتاعته كويسه. السكوتر ده ما عليهوش ضمان من الزيرو، ودي بالنسبه لي اكبر عيوب. وخلينا نطلع بقى على الفئه اللي بعدها من اول 80000 جنيه لغايه 100000 جنيه. تعتبر الفئه ديت من السكوترات الاكثر بيعا في السوق والاكثر انتشارا. وخلينا نبدا باول سكوتر هنتكلم عليه، وهو سكوتر حرفيا معتق في السوق المصري، وهو مش شركه برضه معتقه في السوق المصري بقالها كتير قوي، شركه اس واي ام. والموديل اللي هنتكلم عليه هو اس واي ام اس ار، سواء ال 150 سي سي او ال 200 سي سي. السكوتر ده بيميزه فكره ان هو شكله كلاسيك وقديم قوي في السوق، فطبعا اعاده البيع بتاعته كويسه، قطع غيار بتاعته موجوده الاصليه والكوبي بتاعها، فحرفيا يعتبر ما بتعطلش على اي قطعه غيار للسكوتر ده. برضه عندك مساحه تخزين في السكوتر ده كويسه، سواء انت ممكن تركب توب بوكس خلفي او المساحه اللي قدام الكرسي بتكون فاضيه تقدر تعلق فيها الشنط. السكوتر ده بشكل عام هيميزه فكره ان اعاده البيع بتاعته هتكون كويسه جدا وسهله جدا لتوفر قطع الغيار بتاعته وتوفره هو نفسه وانتشاره. وبشكل عام بقى السكوتر ده بيميزه اكتر فكره ان هو الجنوط الكبيره بتاعته كل امتصاصها المطبات مش احسن حاجه، معاك لغايه السكوترات الماكسي سكوتر كمان امتصاص المطبات بشكل عام ما بيبقاش افضل حاجه. ففكره ان انت تكبر الجنط علشان ياخد المطبات معاك بشكل احسن او الطرق مكسره، فهي موجوده هنا في السكوتر اللي هو الاس ار، وارتفاع السكوتر نفسه عالي عن الارض، فمش هيحك معاك في المطبات. اس واي ام ما وقفتش نجاح السكوتر الاس ار عن الحته اللي هو فيها، هم لسه مطلقين من قريب جدا النيو اس ار بفيس ليفت جديد بشكل عصري علشان يكون مواكب للاشكال الجديده اللي عماله تنزل السوق. فلو انت واحد بتفكر تشتري الاس ار، فهو نزل بواجهه جديده باضاءات ليد، وكمان عداد ديجيتال او شاشه ديجيتال. في برضه موجود عندنا ترشيح تاني اللي هو اخوه الكبير الاس واي ام اس تي 200 سي سي. السكوتر ده كان بينزل قبل كده، بعد كده وقف فتره وبقى ينزل منه نيو اس تي بموتور اقوى، ولكن سعره كان فوق ال 100000 جنيه. الشركه لسه منزله مؤخرا الاس تي العادي، او ممكن تقول عليه الاولد اس تي، بالعدد اللي هو نص انالوج ونص ديجيتال، عداد مميز قوي، نفس مميزات السكوتر الاس ار بالمعنى الحرفي، ما عدا بس الشكل وبعض الابعاد الخفيفه، لكن نفس الجنط الكبير، نفس الشكل الكلاسيك، نفس كل حاجه. يعني الدماغ او الشخص اللي هتختار ان هو يشتري الاس ار ممكن يشتري الاس تي، باختلاف بس فكره الشكل انهي عاجبه اكتر. قبل ما اتكلم عن السكوتر الجاي، انا عارف ان انت هتستغرب ان في سكوترات كتير او بتنزل فيها السعريه بين 70 و 90000 جنيه، انا ما ذكرتهاش ومش هذكرها. السكوترات دي بالنسبه لي هي مش من براند قوي، وعالميا ما فيش ريفرنس نقدر نرجع ليها، قطع الغيار بتاعتها مش موجوده، ما فيش ضمان على السكوترات، الخامات مش اقوى حاجه، بس في نفس الوقت السكوترات دي بتحقق مبيعات قويه في السوق لمجرد ان هي شكلها حلو قوي والاوبشن عالي، وكمان حجم السكوتر نفسه بيكون كبير. انا بالنسبه لي حتى انا معاذ هنا في معرض موتور جراج ممكن تلاقيني ببيع السكوتر ده، ولو انت واقف معايا ممكن تتفاجئ بيا وانا بقول لك انا مش برشح لك السكوتر ده، ولكن في الاخر بتبقى حريه شخصيه والناس بترجع تختاره بارادتهم. وزي ما اتفقنا في بدايه الفيديو، انا برشح بس السكوترات الاعتماديه واللي ليها اسم قوي في السوق، وانت تقدر تروح له وانت مطمن ومش هتضيع فلوسك على الارض. خلينا بقى نطلع بالفئه السعريه شويه ونروح لسكوتر كيو جي اي اكس 200 سي سي. السكوتر ده نازل بوصفات يعتبر ثوريه جدا ويعتبر متكامل، وفي عيب واحد بس واضح بالنسبه لي، وهي فكره التخزين. مساحه التخزين في السكوتر مش احسن حاجه. بعيدا عن كده، فعد معايا المميزات اللي هكلمك عليها دلوقتي. اول حاجه الموتور ده بينزل بوصفات 200 سي سي 4 صباب حقن وكود انجكشن، بينزل بتبريد ميه، وفكره ان السكوتر ينزل بتبريد ميه تحت 100000 جنيه دي تقريبا اول مره تحصل في السوق المصري. كمان السكوتر ده كده كده موتور هايبرد، هو كده يعتبر اخو الاركي او الكبير، يعني الاركي او 150 سي سي موتور هايبرد، ده 200 سي سي بتبريد ميه وفرامل سي بي اس برضه، وبرضه الموتور بتاعه هايبرد بيديك دفعه قويه في الاول بالكهرباء،
وسايلنت ستارت. وكمان السكوتر ده فيه ميزه زياده وهي فكره الاوتو ستارت ستوب. يعني انت دلوقتي لما بتبقى ماشي بالسكوتر تقف في زحمه السكوتر بيقف اوتوماتيك، ولما بتيجي تزود بنزين بيقدر يتحرك معاك تلقائي من غير ما تدوس على زرار المارش. السكوتر ده اداؤه على الطريق قوي جدا جدا جدا، من اقوى السكوترات اللي انا جربتها في الفئه السعريه دي، يعتبر هو الاقوى، يعني مش من الاقوى، هو الاقوى. وبالمناسبه انا عامل له فيديو تيست درايف هتلاقيه على قناه اليوتيوب لو حبيت ترجع تبص عليه. الاداء بتاع السكوتر رياضي، الاكسلريشن بتاعه قوي من 0 لحد 100، والتوب سبيد معاك لغايه 130 كم في الساعه يعتبر. وكمان الار بي ام بتاعه ما بيبقاش عالي قوي على السرعات العاليه، هي مثلا ماشي 110 او 115، الار بي ام بتاع السكوتر ما بيبقاش عالي فانت ما بتبقاش قارص عليه، ودي غالبا السرعه اللي انت بتحتاج تمشي عليها في اغلب الطرق اللي جوه مصر هنا، حتى لو طرق سريعه شويه. فملخصا السكوتر ده اداؤه رياضي اكتر، وكمان منتشر في ماليزيا والبلاد بتاعه اسيا قوي، فاظن ان هو نازل هنا في السوق علشان نحقق النجاح ده بالاداء الرياضي بتاعه. السكوتر هيكون كويس جدا معاك في الاستخدام الشخصي، رايح مشوار عايز تنجز مشوارك بسرعه. السكوتر الفرامل بتاعته ممتازه، العيب الوحيد زي ما قلت لك في الاول ان هو مساحه التخزين فيه مش احسن حاجه، عندك بس تحت الكرسي مساحه متوسطه، وكمان الادراج اللي قدامك مساحه كويسه. عيبه الثاني وهي اعاده البيع، ولنفس السبب بتاع الار كي او اخوه الصغير هي عدم انتشار السكوتر بالشكل الكافي، واظن دي مشكله ممكن تتحل مع الوقت مع انتشار السكوتر ده في السوق. لو العيوب دي مقبوله بالنسبه لك في السكوتر ده هيديك احسن تجربه حرفيا في الفئه دي من السكوترات. ومن هنا خلينا بقى نطلع على الفئه اللي بعد كده وهي من 100,000 جنيه لغايه 130,000 جنيه. واول سكوتر هتكلم عليه هو فوق ال 100,000 ولكن انا بعتبره يعتبر من فئه ال 100,000 اللي هو منافس مثلا للكيو جي اي اكس 200، وهو اس واي ام جيت 14 النسخه العاديه اللي هي الكربراتير. السكوتر ده ايقوني قوي في السوق، ان هو بقى له فتره طويله جدا بينزل، ومؤخرا بقى ينزل بفيس ليفت جديد ابو واجهه جديده، اضاءات ليد من شركه اس واي ام خلت شكل السكوتر افضل بكتير من الاول. السكوتر ده بينزل بكومبو مميزات حلوه قوي، وهو كده كده مش احسن سكوتر كمواصفات، يعني هو موتور 200 سي سي عادي حال لو كنت كربراتير وتبريد هواء اللي هو البيزك خالص. ولكن المميز في السكوتر ده فكره ان هو حجمه كبير، يعني هيديك ايمج كويسه. تاني ميزه وهي فكره مساحه التخزين. مساحه التخزين في السكوتر ده كبيره جدا وكويسه جدا. السكوتر كده كده بينزل بتوب بوكس خلفي، وعندك مساحه تخزين تحت الكرسي، والمساحه اللي قدام رجليك كده تقدر تعلق فيها شنط زي ما انت عايز، وطبعا الادراج اليمين والشمال تقدر تخزن فيها اغراضك الشخصيه. فانا بالنسبه لي السكوتر ده مميز قوي في حته ان هو كشكل وكاستخدام مساحه تخزين، وان هو طبعا منتشر وقطع غيره منتشره بشكل كبير جدا، وتحس كده ان هو والكيو جي اي اكس 200 الاثنين بيكملوا بعض او الاثنين عكس بعض، يعني بيكملوا بعض. لان انت لو شخص بتحب مثلا الاداء الرياضي والاجريسيف وبتحب تحس ان انت حركتك خفيفه في الطريق وعملي اكتر، فممكن يكون الكيو جي اي اكس سكوتر مناسب جدا بالنسبه لك. على عكس الشخصيه دي شخص تاني هادي بيحب ان هو يبقى راكب حاجه مش هتديني افضل اداء على الطريق، يعني التوب سبيد بتاع الجيت 14 ممكن 110 115 بالكثير قوي على الطريق، والاكسلريشن برده مش هيبقى افضل حاجه، ولكن هيديني حجم كويس ومساحه تخزين قويه جدا واعاده بيع قويه برده، فالشخصيه دي هتروح للجيت 14 وهو مرتاح. فانا بالنسبه لي السكوترين دول على قد ما هم في فئه سعريه واحده، ولكن هم بيكملوا بعض لان الشخصيتين دول هيلاقوا الاختيار المناسب بالنسبه لهم. وانا انصح بشده لو اي حاجه من الاثنين عجبتك ان انت تشتريها وانت مطمن. كده في ضمان على السكوتر ده او ده، وكمان قطع غير متوفره، ممكن نقول ان هي متوفره اكتر او منتشره اكتر في الجيت 14، ولكن الكيو جي متوفر في التوكيل. وممكن اتوقف هنا واعرفك على حاجه بالنسبه لقطع الغيار، يعني ان موتور جراج دلوقتي ما بقاش مجرد معرض بس، احنا دلوقتي بنتوسع وبنفتح مركز صيانه موتور جراج اللي هيكون معتمد ان شاء الله من اس واي ام وكيو جي، وهنوفر قطع غيار الاثنين. وطبعا هتبقى في براندات تانية احنا هنبقى معتمدين منها، ولكن تقدر تقول ان احنا هنبقى نقطه جديده بالنسبه لك في حته توفر قطع الغيار والصيانه. زي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات ان احنا متابعين مع بعض في السلسله دي مدى وصولنا في تشطيبات او تجهيزات المركز الجديد، واحنا دلوقتي يعتبر وصلنا ل 80% من تجهيزات المركز. فدعموكم معانا كده علشان على اخر السلسله دي نكون ان شاء الله خلصنا المركز بنسبه 100%، وتقدروا ان انتوا تنورونا في موتور جراج كمعرض موتوسيكلات او سكوترات، او حتى كمركز صيانه متكامل باذن الله. خلينا بقى ننط نطه حلوه في السعر كده ونطلع لفئه ان السكوترات هي قويه جدا ونازله بامكانيات حرفيا مرعبه. السكوتر دي بالمناسبه هي برضو من شركه كيو جي. ممكن حد يحس ان الفيديو ده مدفوع له ولا حاجه، ولكن انا كده بتكلم عن كذا براند، فاكيد مش هكون بسوق لكل البراندات دي، ولكن الموديلات اللي انا بتكلم عليها النهارده هي مميزه بزياده، فعشان كده ممكن تلاقيني بتكلم بقلب جامد شويه. الموديلات اللي هتكلم عليها دلوقتي هي كيو جي ام تي اكس 200 سي سي
واي تي ار 200 سي سي، ده سيتي سكوتر وده ادفنتشر سكوتر. الاثنين يعتبروا بنفس المواصفات اللي هكلمك عليها دلوقتي. السكوترات دي بتنزل برضو بموتور 200 سي سي، 4 صباب، حقن وقود انجكشن، تبريد ميه، بينزل بقى بفرامل اي بي اس، وبتنزل بتراكشن كنترول. العداد بيكون ديجيتال بالكامل، وتقدر توصل عليه الموبايل بموبايل ابلكيشن. وكمان فيها ميزه هقول لك عليها ثوريه بمعنى الكلمه. السكوترات دي بتنزل بجهاز كشف اعطال بيلت ان، اللي هو يعني لو في عطل ظهر لك في الحساسات بتاعت السكوتر، بدل ما انت تروح تحط السكوتر على جهاز كشف اعطال، السكوتر بيطلع لك العطل ده على الشاشه، وانت بترجع تشوف العطل ده او الكود ده من المانوال بتاع السكوتر اللي بيكون جاي معاه، وتعرف العطل على طول ايه هو، وبتروح تصلحه على طول. فطبعا الميزه دي ثوريه جدا جدا انها تنزل في سكوتر. وبالمناسبه هي موجوده في اخوهم الصغير اللي هو الكيو جي اي اكس 200 سي سي. السكوترات دي برده بتنزل بحساس ضغط اطارات، وبيقيس درجه حراره الاطارات، بتنزل بضغط ليد قويه. حرفيا السكوترين دول يعني شبه متكاملين. وكده كده عملت لهم مراجعه للمواصفات بتاعتهم علشان نعرف مواصفاتهم بالتفصيل، هتلاقيهم في فيديو برده على قناه اليوتيوب. اما حاليا فانا بجرب او جربت خلاص اللي هو الكيو جي ان تي اكس 200، عملت له تيست درايف على الطريق، وهو حاليا في مرحله المونتاج. ممكن اغششك بعض المعلومات كده من الفيديو سريعا. بينزل اداء كويس جدا كتسارع وكتوب سبيد. توب سبيد بتاعت السكوتر حوالي 125 كم في الساعه. واكتر حاجه مميزه بالنسبه لي في السكوتر ده وهي القعده بتاعته مريحه بشكل مش طبيعي، والسكوتر بيمتص المطبات برضه بشكل مش طبيعي. يمكن اكتر سكوتر جربته بيمتص المطبات بالطريقه دي، وهيوضح اكتر ان شاء الله لما الفيديو بتاعه ينزل. برضه السكوتر الاداء بتاعه ناعم جدا على الطريق، سواء انت ماشي على سرعه 100 120. وكمان الفايبريشن اللي واصل للسكوتر قليل قوي، فالسكوتر بشكل عام مريح كده نفسيا في السواقه، وناعم قوي في السواقه بتاعته. طبعا السكوتر ده برده كده كده الموتور بتاعه هايبر، فبيكون سايلنت ستارت، وكمان في الميزه بتاعت اللي هي اوتو ستارت ستوب. ولو انت واحد لقيتني بتكلم عن المواتير الهايبر ده هي فايدتها ايه مؤخرا، هتكون زهقت مني ان انا شرحتها كتير، وانا متعود ان انا اشرحها كتير، لان الثقافه دي او الفكره دي لازم تنتشر بشكل قوي قوي. المواتير الهايبر ده يا جماعه هي بتدي طاقه كهربائيه للموتور في الاول علشان تقلل من الجهد بتاع الموتور، فده بيديني كذا ميزه. اولا بيحافظ على العمر بتاع الموتور بتاع السكوتر، ثانيا بيوفر معايا في استهلاك البنزين، ثالثا بيقلل من الحراره بتاعت السكوتر، لان انا لما بقف في زحمه او بمشي في زحمه موتور السكوتر بيسخن جامد قوي، فهو يا اما هيقف معايا بسبب الاوتو ستوب او هيتحرك معايا بسهوله بسبب الطاقه الكهربائيه اللي في الاول. فطبعا طلعه السكوتر بتبقى سلسه معايا، فكل دي مميزات بتحافظ على العمر الافتراضي بتاع الموتور كده كده، وبيأثر معاك في الاداء بشكل ملحوظ. فطبعا الموتور الهايبر دي بتبقى ميزه قويه قوي فيه. عيوب السكوترات دي بالنسبه لي هي برضو فكره اعاده البيع، ان هي مش هتكون احسن حاجه لعدم انتشارها كالعاده، وكمان فكره انتشار قطع الغيار ان هي انت مش هتلاقيها في كل حته، هي متوفره في التوكيل، تقدر توصل لها تقدر توصل لها، ولو انت قريب من موتور جراج كده كده هتعرف توصل لها. ولكن انا بتكلم عن فكره الانتشار، هي مش منتشره قوي، بس دي مشكله بيتم حلها عن طريق مرور الوقت عادي وانتشار الموديلات دي في السوق، فبالتالي قطع الغيار بتنتشر بالشكل الكافي. خلينا بقى نروح للسكوتر الاخير في الترشيحات بتاعت النهارده، وهو الاس واي ام جيت 14 الايفو ال 150 سي سي. السكوتر ده طبعا كان نازل عامل ضجه كبيره جدا جدا في السوق، ان هو سكوتر 150 سي سي بتبريد ميه وموتور 4 صباب. الشركه بتقول ان هو من اقوى 3 مواتير 150 سي سي في العالم. طبعا السكوتر ده هي الفكره برده فعلا ثوريه، ان انت راكب سكوتر 150 سي سي بيديك اداء قوي، وكمان موفر معاك في استهلاك البنزين، حقن الوقود بتاعه انجكشن، وبرده مساحه تخزين في السكوتر دي كويسه، عندك توب بوكس خلفي، وكمان مساحه تحت الكرسي، ومساحه قدام رجليك والادراج بتاعه السكوتر. بشكل عام اس او ام بحس ان مساحات التخزين فيها كويسه في اغلب الموديلات بتاعتها. السكوتر الشكل بتاعه رياضي والاداء بتاعه كمان رياضي. انا ما اعرفش الصراحه هو فعلا بيجيب 130 كم في الساعه على الطريق ولا لا، لان الشركه بتقول ان هو بيجيب السرعه دي. فلو انت واحد جربت السكوتر ده ممكن تفيدنا تحت في التعليقات وتقول لنا هو فعلا جاب معاك السرعه دي ولا لا. ولكن خلينا نتكلم عن متوسط السرعه اللي اغلبنا بيمشي بيها، فهو هيجيب معاك اكيد سرعه 110 115. بالنسبه لتوفر قطع الغيار في السكوتر، قطع غياره مش منتشره برده بالشكل الكافي، ولكن هي كده كده متوفره في التوكيل. اعاده البيع مش هتبقى افضل حاجه برده، اللي هو لسه ما انتشرش بالشكل الكافي، بس هو برده بينزل بضمان 6000 كيلو او سنه كامله. برده السكوتر بينزل بفرامل اي بي اس، يعني السكوتر بشكل عام بيعتبر فول اوبشن. انا عارف ان انا عليت الطموح شويه لما قلت مواصفات كيو جي كلها، ولكن سيظل برده اس واي ام ليها اسمها في السوق، والمواصفات بتاعت السكوتر بتاعها كويسه. في الاخر هتبقى على حسب انت ميال لايه اكتر، او حاسس ان انت مرتاح لانهي براند اكتر، ومين هيقدم لك القيمه اللي انت محتاجها بشكل عام. دي كده بالنسبه لي افضل ترشيحات في الفئات السعريه اللي انا ذكرتها. في موديلات ثانيه ممكن تشتريها اكيد فيه، فانا حاولت على قد ما اقدر اقول لك الافضل في الفئات السعريه. اللايك بتاعك بقى عشان الفيديو اللي جاي من الترشيحات او السلسله بقيتها تظهر لك، نبقى اولويه بالنسبه لك في الظهور يعني. وبس على كده، انا مع الصعب، دي كانت موتور. اشوفكم فيديو جديد. السلام عليكم.